صباح الخير حبايب قلبي، شلونكم؟ شخباركم؟ بلش وياكم vlog اليوم من الصبح. اول ما قعدت من النوم سويت لي فنجان قهوة معدل حتى اعدل شوية من ال mood مالتي. شربت فنجان القهوة وبلشت هنا بوجهي للنباتات الظلية حتى اسقيهم. انا بالنسبة لي مخلية بهاي المرشة مخلية مي. المي شنو؟ المي مثلا عندي بواقي برتقال، بواقي رمان، بواقي بصل، بتيتة، انقعهم من الليل وبعدين ثاني يوم الصبح اصفيهم واخذ بس المي مالتهم. من اخذ المي اخليه بهاي المرشة يصير ينطي للنبات فد طاقة وينطي للنبات فد نشاط وحيوية كلش، زين للنبات. جربوه وان شاء الله راح يفيدكم مثل ما فاداني. هاي مثل ما تشوفون شلون كملت الحديقة الظلية، نظفتها وسقيتها قدامكم. بعد ما خلصت هنا أنا بلشت أغسل بالمسواق، وصلنا المسواق فبلشت أغسل بالمسواق بهاي الطريقة حتى أضمن كل شي بالثلاجة نظيف وكل شي معقم وكل شي منظفته على إيدي. فهنا بلشت أخلي بالحوض مال السنك. أنا بالنسبة لي بحوض السنك غاسلته بقاصر ونظيف، وما ما عندي هاي الحالة إنه أغسل بيديناتي وهذه لا، فباقى على إيدي. فأخليهم بالحوض وأبلش أغسلهم وأصفيهم بالسلات وبعدين أخليهم بالثلاجة. بهاي الطريقة أتأكد كل شي نظيف. بنات ردتوا تغيير عن الروتينات، سويت لكم التغيير، نزلت لكم فلوق الزيارة. نهائيا الفيديو ما صعد، مجرد مشاهدات 1000 وأنا عندي 5000. ال5000 وين راحوا؟ ما حد يدري. فمنا وهيجي لا حد يطالبني انه اطلع واطبن، اني مجرد اشارككم حياتي اليومية. زين، انا انزل لكم فيديوهات تغيير عن الروتين، الفيديو نهائيا ما يصعد. ليش؟ ما حد يدري. انزل فيديوهات تنظيف يصعد الفيديو، واكو بيها بعض البنات تكتب لي احنا والله ملينا من التنظيفات، يومية تنظيفات، سوي لنا تغيير. اسوي التغيير الفيديو ما يصعد، فاني بحيرة مو طبيعية. فاتمنى من يومكم اذا وصلتوا وياي لهنا اتمنى ما تنسوني من اللايك والاشتراك والدعم للقناة حبايب قلبي. انت ما تخسرين شي اذا ضغطين اللايك، ولا راح ياخذ من وقتك، مجرد يرفع المشاهدات لا اكثر ولا اقل، حتى اكو غيرك يشوفون الفيديو ويستفادون. فمن خلال هذا الفيديو حابة أشكر متابعين الجدد، كل الهلا بكم، نورتوا حبايب قلبي. بعد ما خلصت شوفوا لي ترتيب الثلاجة ايش قد تنطوني بالترتيب من 10. انتظر رأيكم بالتعليقات، راح أقرأ تعليقاتكم وراح أردها عليكم واحدة واحدة. اعذروني بنات على صوت اليوم، شوية ضايجة بس ما حبيت أنقطع عنكم، شوية ضايجة لأن زوجي مريض وتعبان، فأتمنى من يومكم تدعون له بالشفاء، ربي يشافيك بحق محمد وآل محمد. فبعد ما هذه خلصت المسواق، هنا غراض التعلولة هماتين، بلشت أنظف. هذا التنظيف يومية، فأول ما أقعد أنا شو أسوي؟ أنظف الحمامات المغاسل حتى أتأكد كل شي نظيف بالبيت. بعدها أنا هنا كنت مشتهية خباز أو مثل ما نسميها تولة، هنا أنا نظفتها وقطعتها وغسلتها كل الزين، وهنا أنا خليت مي وملح وبلشت أسلق بيها. بنات جربوها بهاي الطريقة وراح تحبونها، طعمها كلش طيب. وشوية تغيير بنات عن الروتين، اللحم والدجاج والسمك ترى والله ملينا. فهنا خليتها تسلق وأنا اجيت أنظف بالمغاسل، خليت شوية قاصر وزاهي وبلشت أجلف بالمغاسل مثل ما تشوفون. زين حبايب قلبي، فهنا بعد ما كملت غسل المغاسل شوفوا شلون صارت، صارت تجنن وتلمع، كل شي بيها نظفت. فقلت لكم شوية حبينا نغير عن المود يومية نفسه، فحبيت أغير. فهنا بعد ما تشوفون بلشت أمسح بالبيت، هنا أنا مسحت الفوق ونزلت مسحت الدرج هماتين، اجيت هنا أنا لقيت الخباز أو التولة مستوية، فهنا صفيتها بالمي، قصصت بصل وقصصت طماطة ومحضرة المعجون، راح اخلي جدر على الطباخ، اخلي بيه دهن، وراح احمس البصل الى ان البصل يشوقر ينطيني الشقار المطلوب. ايش راح اسوي من يشوقر البصل؟ راح اخلي وياه الطماطة. هنا ايش خليت؟ خليت فلفل اسود وخليت نوم بصرة مطحونة تنطيها حموضة كلش طيبة. فهنا حمستهم وراح اخلي وياهم الطماطة، ما اخليهم يحترقون، لا حمس. ورا ما نحمسوا البصل والطماطة راح اخلي المعجون الى ان المعجون، شوفوا شلون انحمس، شوفوا شلون طريقته انحمس كلش، يعني كلش زين. راح اخلي الخباز قدامكم وراح اهدرن على عين ناصية. زين حبايب، هاي مثل ما تشوفون بنات طعمه يجنن، جربوه بهاي الطريقة وراح تحبونه. بعدها نظفت الخضرة، كملت من الغداء. هنا غسلت هذا المنور، جيت للغرفة لقيتها هوسة، الملابس أنا دخلتهم من الحبل. فهنا بلشت أعزل بالغرفة مثل ما تشوفون. بعد ما عزلتها ورتبتها شوفوا شلون صارت معدلة، مو بيدي حبايب قلبي، حبيت أشاقة وياكم وأغير من ال mood مالتي شوية. بعدها هنا اجيت اكنس، كنست الموكيد مال الصالة. هاي مثل ما تشوفون انا بالنسبة الي لحد الان ما فارشة بعدني. بنات اكتبوا لي بالتعليقات انتم فرشتوا بعدكم، انا بالنسبة لي بعدني. هنا أنا بلشت امسح بالبيت، بس الصالة فارشتها موكيد لان احنا قعدتنا كلها بالصالة، بس البيت كله بعده ما مفروش. ان شاء الله نهاية هذا الاسبوع ان شاء الله ابلش افرش غرفة وغرفة حتى ما اتعب نفسي اكثر واكثر. هنا مثل ما تشوفون انا مستمرة امسح بالبيت، مسحت مرة اولى ومرة ثانية، وهاي المرة الثالثة اخلي معطر بالارضية، وحتى انطي فد عطر للارضية واغير من الجو مالتها. فهنا انا مستمرة امسح مثل ما تشوفون حبايب قلبي. هنا انا هذا الروتين يومية الفرد الصبح اسويه. زين حبايب، فحبيت اشجعكم وحبيت احفزكم حبايب قلبي. سولفوا لي بنات شلونكم، شخباركم، ايش تسوون، ما تسوون، فرشتوا بعدكم، اكتبوا لي بالتعليقات. هنا الفقرة الأخيرة، هنا شعلت بخور وبلشت أبخر بالبيت بهاي الطريقة. قلت لكم أنا ما ثابتة على بخور نوع واحد، لا، وإنما أحب أجدد. فهنا مثل ما تشوفون شعلت العود، بلشت أبخر بالبيت وعفت العود مشتغل بالبيت وطلعت برا. وصلت وين؟ للاستقبال. هماتين نفضت التخم بس ما صورت وياكم. بلشت امسح بالارضية، خليت لها معطر وبلشت امسح بيها بهاي الطريقة. تعرفون يعني الاستقبال نظيفة، بس مجرد انه انطي اللمعة للقاع وهذا هو. فهنا مثل ما تشوفون اني خلونا نشبح هالايام مسح، وهذه بعد ماكو مسح، راح نفرش ونتقيد بالفراش وبعد يصير حصر علينا المسح. فهنا أنا مستمرة أمسح بالاستقبال. بنات حابة أشكركم حبايب قلبي على رسائلكم وعلى كمية الحب اللي أنا كلش ممنونة من يمكم، ربي يرزقكم السبع سعادات. هنا أخير شي بلشت هنا ذبيت زاهي وبالفرشة أجلف أرضية الحوش، بلشت أغسله بهاي الطريقة حتى شوية أغير يعني اللمعة مالته تطلع مثل ما تشوفون بهاي الطريقة. بعد ما خلصت جلفة اجيت اغسله بالمي. هنا اخذاني الواهس كلش على الجلف، طلع كلش حلو يلمع لمع مثل ما تشوفون قدامكم. حبايب قلبي اتمنى ما تملون من يمي، واتمنى تتحفزون وتاخذون الطاقة الايجابية وتغيرون ال mood مالتكم. كلش اعتذر على صوت اليوم، بس والله كلش ضايجة، وان شاء الله ازمة وتعدي بحق محمد وآل محمد. فاتمنى تتحفزون وياي، اتمنى ما كنت ثقيلة، اتمنى كنت خفيفة عليكم. بعد ما كملت الحوش شوفوا شلون صار. بنات الفيديو يخلص وياكم بسرعة والله العظيم، وما احس بالوقت وياكم. ربي يديمكم الي حبايب قلبي، كلش احبكم هواي وكلش تعلقت بيكم، وانا كل فخر انه قناتي تكبر وبوجودكم يوم بعد يوم. بعد ما خلصت اجى زوجي، صبيت الغدا، تغدينا، سهمنا وسهمكم الف عافية. تمنيتكم وياي حبايب قلبي، جربوها بهاي الطريقة وراح تحبونها. الخبز حار، كل شي، الطعم فد شي. بعدها غسلت الماعين. بنات، وصلت وياكم لنهاية الفيديو، اتمنى ما تنسوني من اللايك والاشتراك والدعم للقناة. احبكم كلش هواية بنات. اخر شي غسلت الملابس. مع السلامة بنات.